أيها الإخوة، سلاما يا ملء الفؤاد تحية تجيز إليكم كل سد وعائق. أهلا وسهلا أيها الإخوة، وأسأل الله جل وعلا أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته ودار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. هذا الموضوع أيها الإخوة وهو موضوع أرحنا بالصلاة. أجدني أيها الإخوة أقل من أن أتحدث عن هذا الموضوع العظيم. أجدني أيها الإخوة أقل وأضعف من أن أتحدث عن هذا الركن العظيم، عن هذا العمود العظيم، عمود الإسلام. والله أيها الإخوة لا حظ في الإسلام لمن قطع الصلة بالله جل جلاله. سوف أنطلق وإياكم من كلام جميل الحسن البصري عليه رحمة الله. يقول هذا الإمام الجهبذ، الإمام العظيم عليه رحمة الله الحسن البصري، يقول: إذا أردت أن يتصل بك الله جل وعلا فعليك بالقرآن، وإذا أردت أن تتصل بالله فعليك بالصلاة، فالصلاة هي صلة بين العبد وربه. فإذا قطعت هذه الصلة أخي الكريم ما الذي بقي لك؟ والله أيها الأخوة مما يؤسف ومما يحزن أن الصلاة قلت في قلوب كثير من الناس. مع الأسف أيها الأخوة تجدهم يقدمون أشغالهم، يقدمون ترفيههم، يقدمون أمور أحيانا يعني ليست بذات أهمية يقدمونها على الصلاة. إذا كان الله جل وعلا لم يعذر أولئك الذين في الحرب وقد التحمت الجيوش وقد حمي الوطيس، لم يعذرهم الله عز وجل في ترك الصلاة. قال: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم فلتقم طائفة منهم معك. أمرهم الله جل وعلا أن يقيموا الصلاة في ذلك الموقف. بل أيها الإخوة لو قلبنا صفحات يسيرة في حياة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم نجد أن عبد الله بن مسعود يتحدث عن ذلك العصر الناصع الأبيض، يقول: ولقد رأيتنا، يعني في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، ولقد رأيتنا وما يتأخر عنها، يقول وما يتخلف عنها أي الصلاة، إلا منافق معلوم النفاق. ولقد كان الرجل يؤتى به يهادى بين الرجلين، يعني كان الرجل المريض يؤتى به وقد أقيم بين الرجلين حتى يقام في الصف، تخط رجلاه على الأرض من شدة ما يجد من الألم، ومع ذلك حتى يقام في الصف. وتجد أيها الإخوة في هذا الزمان من الناس من يذهب إلى عمله، يذهب في السيارة ثم يصل هناك ويستطيع الوصول إلى مكتبه. أما للصلاة لا، هو متعب هذا اليوم، مريض هذا اليوم، لعلي ألا أذهب، لعلي ثم يعذر بها. نستعرض أيها الإخوة كلام ربنا سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى حاثا المؤمنين على إقامتها، يقول: منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. هذه أيها الإخوة نقطة حقيقة مخوفة. قال: وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. الأمر عظيم أيها الإخوة. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. ثم يقول الله سبحانه وتعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. أمر الشاهد: ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. خذ آية أخرى في شأن الصلاة، يقول الله سبحانه وتعالى: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلاف. بل أن الله جل وعلا لا زال، انظر من دعاء خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام، يقول: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم لعظم هذه الشعيرة
أمر الصغار فقال عليه الصلاة والسلام: علموا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم بالمضاجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فالأمر أيها الإخوة حقيقة أمر عظيم، والله أيها الإخوة هذا هو الإسلام، وهذه الصلاة عموده، فلو سقط العمود لسقط دينك فلا دين معك. والله لو سقط هذا العمود لسقط الدين، سقط الإسلام فلا إسلام لك ولا دين معك. أيها الإخوة، نريد الرزق، نريد السعادة، نريد الحياة الطيبة، نريد التوفيق في الدنيا، نريد الفلاح في الآخرة، ونحن قد قطعنا الصلة بمن بيده كل شيء سبحانه وتعالى. نعم، ولله المثل الأعلى. لو أن الإنسان يعمل في دائرة من الدوائر مثلا، وهو على أبواب ترقية أو على أبواب زيادة في الراتب أو مقبل على أمر من أمور الدنيا، تجده سوف يحسن العلاقة برئيسه ويحرص على خدمته. حتى يا إخوان، مما سمعت أن بعضهم كان يأتي بالأغراض إلى بيت المدير أو بيت المشرف. لذلك يا إخوان، لماذا؟ تقربا إليه ليحظى ما عنده من كرامة وما عنده من خير جل جلاله سبحانه وتعالى. ألا يستحق أن نستجيب لأوامره؟ بل إنه سبحانه يقول من قوله جل وعلا: وقل اعملوا فسيرى الله عملا. العمل لك أنت. غدا في كتاب لا يغادر ربي صغيرة، غدا في كتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، وجدوا ما عملوا حاضرة ولا يذكر ربك أحد. نحافظ على هذه الصلاة أيها الأخوة. ثم تعالوا معي قبل أن تطاردنا عقارب الساعة لنقف حول شأن صلاة الجماعة. من الناس أيها الأخوة يقول: أنا أصلي ولكن أصلي في البيت، وهذا أيضا على خطر أيها الأخوة. إذن ما الفائدة من المساجد؟ ما الفائدة من الألفة بين المسلمين؟ ما الفائدة من التلاحم؟ ما الفائدة من أشياء كثيرة هي من ثمرات صلاة الجماعة؟ وتجد من الناس أيها الأخوة من ضيع الصلاة في المسجد. بل بعض أئمة المساجد يقول: والله إن في الحي جيران لا أعرفهم منذ سنين ولا أدري من هم منذ سنين. أقول أيها الأخوة، على الإنسان أن يحرص على صلاة الجماعة. يقول الله سبحانه وتعالى: اسمع كلام الله جل وعلا: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. الآية الأخرى: بماذا تكون عمارة المساجد؟ هل عمارتها باللبنات وعمارتها بالتأسيس؟ لا، اسمع ماذا يكون عمارة المساجد. يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة. انظر بماذا تعمر مساجد الله: وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إذن أيها الإخوة، يجب أن نقوي صلتنا بالله سبحانه وتعالى، والصلة بالله جل وعلا لا تكون إلا بالمحافظة على الصلاة. ما يفيدك صيامك إن كنت لا تصلي؟ لماذا تحج؟ لماذا تبر بوالديك؟ لا يفيدك شيء، لأنه نقل عن 50 من الصحابة أنهم يكفرون ذلك الصلاة. نقل عن 50 من الصحابة كلهم يكفر ذلك الصلاة. إذن لا حظ لك في الإسلام يوم ضيعت الصلاة، لا حظ لك في الإسلام يوم قطعت الصلة بربك سبحانه وتعالى. لا تكن صالحا إن لم تحافظ على الصلاة.
لا تبر والديك، لا تبتسم في وجوه الناس، لا تحسن التعامل معهم، فأنت قاطع الصلة برب الناس سبحانه وتعالى. إذن أيها الإخوة يجب أن نكون صادقين جادين بصلتنا بالله سبحانه وتعالى. والصلاة أيها الإخوة لها فوائد ومزايا ودرر لا نستطيع حصرها. قال صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. متى ذا يا إخوان؟ أي وقت من الصلاة؟ وقت الفجر. نعم. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. بل والله أيها الإخوة سمعنا ورأينا أشياء عجائب. من الناس أيها الإخوة من تجده أعمى وقد وضع حبل ممدود من بيته إلى باب المسجد، ثم يسير وقد مسك بهذا الحبل ويدخل المسجد. يا رجل أعمى، إن كان ليس له قائد يقوده يعذر، ومع ذلك وضع حبلا يسير به حتى يصل إلى المسجد. بل أيها الإخوة بعضهم، وقد رأيناه في القرى المجاورة بعض الهجر في الأعراب ونحوه، كان بعضهم معروف نظام البيوت ربما تكون بعيدة، يكون المسجد في مكان والبيوت متفرقة، فكان بعضهم يا إخوان يمشي معه كشاف جاي من الفجر، معه كشاف يا إخوان في طريقه حتى يصل إلى المسجد. بعض يا إخوان ليس بينه وبين المسجد إلا خطوات يسيرة ولا يخرج، وربما قصر في هذا. أقول أيها الإخوة لنقبل على ربنا ولنعلم أن الصلاة هي قوة صلة بربنا سبحانه وتعالى، فإن ضيعناها ضيعنا الكثير في حياتنا. ومن ثمرات الصلاة أنها رافعة لأمراض القلوب. نعم، من ثمرات الصلاة أنها رافعة لأمراض القلوب، فلم يبرئ إلا أحدا من خلقه من هذه الأمراض، وهي الجزع عند المصائب والمنع عند حصول الخير، إلا المصلين خاصة. اسمع كلام الله جل وعلا: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. كناهم الله عز وجل بالصلاة، إلا المصلين، فهي رافعة لأمراض القلوب، والجزع والتسخط هذه كلها من أمراض القلوب. صلى وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تكلمنا أيها الإخوة عن ثمرات الصلاة، فلعل تسمحوا لنا نسأل 3 أسئلة فقط حتى ننظر إن شاء الله تعالى هل استفاد الإخوة ولا لا. أعطونا يا إخوان ثمرات من ثمرات الصلاة التي ذكرنا. من يرفع يده للجيب سمى الكريم. تجربة الرزق. نعم، جزاك الله خير. الصلاة هي جالبة للرزق. قال تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها نسألك رزقا نحن نرزقك. آخر كلمة. توخر أمراض القلب. نعم، جزاك الله خير. أن الصلاة هي مبعدة لأمراض القلوب. نعم، جزاك الله خير. سم. بس هي نور طريق النور يعني الجنة. ايش هي؟ طريق تنور طريقك يعني. نعم، لا شك أنها تنير طريق الإنسان في هذه الحياة إلى أن يصل إلى جنة الله سبحانه وتعالى. طيب أيها الإخوة، هناك حديث عظيم وهو مثال ذكره النبي صلى الله عليه وسلم. هذا المثال أيها الإخوة حقيقة نلمسه في حياتنا. الآن لو أنك باليوم تتروش 5 مرات، تسبح سباحة كاملة وتستحم 5 مرات، هل يبقى على جسدك وسخ؟ لا. يا إخوان أجيبوا. شفت 5 مرات، يعني بعض الشباب إن شاء الله يتروش مثلا كل يومين مرة وما يبقى من جد على جسده وسخ، فما بالك إذا كان يستحم أو يتروش يستحم. نعم، في اليوم 5 هل يبقى يا إخوان وسخ على جسده؟ لا. اسمعوا كلام نبينا صلى الله عليه وسلم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات،
هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. إذن هذه الصلوات الخمس كل ما تصلي كل ما يمحو الله عز وجل منك من الخطايا. فإذا صليت الفجر يمحو الله خطاياك، والظهر يمحو الله ما كان من خطايا بين الفجر والظهر، ثم إن صليت العصر محى الله ما كان من خطايا بين الظهر والعصر، وهكذا. فهذا حقيقة أعظم ثمرة من ثمرات الصلاة، أن الله عز وجل يمحو بها الخطايا. ومن ثمار الصلاة أيها الإخوة نرجع أن الله أمر عباده بالفزع إليها والاستعانة بها على مصالح الدنيا، يعني على مصالح الدنيا، ولم يخص الاستعانة بشيء غيرها، لأنها أكبر عون على مصالح الدنيا والآخرة ودفع مفاسدها. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وكان النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا في مسند الإمام أحمد، إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، فزع إلى الصلاة. وكذلك الأمر عند حصول الكوارث والمصائب، وعند حصول الكسوف والخسوف فإنهم يفزعون إلى صلاة الكسوف. فهذا كل فالصلاة هي مفزع لكثير من الأمور. ومن ثمرات الصلاة خصوصا صلاة الصبح إذا صلاها في جماعة. يا إخوان ودي ألتفت لفتة نكون صريحين مع بعض، توافقون على ذلك يا إخوان؟ يا إخوان اللي صلى الفجر اليوم في جماعة يرفع يده. 1 2 3 4 5 6. يعني يا إخوان 6 صلوا في جماعة. طيب يا إخوان اللي صلى الفجر بعد الصلاة إما بالبيت ولا بعد الصلاة ترفع يده. طيب يا اخوان معلش يا اخوان، انا نستطيع ان نقول ان هذا هو عدم حرص او عدم اهتمام. والله يا اخوان لو الواحد منا طبعا يؤذن متى؟ يؤذن 4 قرابة 40 تقريبا. لو الواحد منا يا اخوان عنده موعد بالطيارة الساعة 3 12 دقيقة، والله ما ينام الليل، وإن نام قام الساعة 1. بل تجد بعد العشاء مباشرة لازم انام، عندي طيارة وعندي طريق وبصير الطيارة 16 ساعة يا اخوان مع الأسف الحرص ضعيف. لماذا يا اخوان لا يكون لنا حرص على الصلاة؟ سوف أعطيكم قصة يا اخوان ذكرها أحد الأساتذة. هذه القصة جميلة جدا جدا للغاية. يقول أحد الأساتذة، طبعا ينقل عن واحد من المدرسين ونفس ابتدائي، يقول في أولى ابتدائي أول ما جو الطلاب أول يوم في الأولى، يقول جلسنا نتحدث وتحدثنا عن الصلاة. يقول فقلت لهم صلاة الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال واحد منهم أستاذ قال حنا ما نعرف الفجر، بس حنا نعرف الظهر والعصر وبالليل نصلي مرتين. قال وش مكان الفجر؟ قال له وش الفجر؟ تريد الفجر هذا الناس اليمين نصف الليل يأذن المؤذن، يقوم الناس يطلعون يصلون ركعتين ثم يرجعون لبيوتهم، اللي ينام واللي يجلس من عادنا اللي يجي المدرسة. ايه الطفل ده يا اخوان تصوروا الأسرة كاملة ما تقوم تصلي الفجر. أسرة كاملة مكونة من أب وأم وبنات وأطفال ورجال، مع ذلك ما يصلون الفجر، نسأل الله العفو والعافية. وسوى الابن هذا بدأ يا اخوان أول ليلة ما نام، جلس في فراشه ينتظر يسمع ايش؟ اذان الفجر. اذن المؤذن كل الليل يا اخوان سهل، لا دخلت عليه امه غمض كانه نيم، لا طلعت جلس. سمع الاذان قام فتح الباب مخيف الطريق، الدنيا ظلام صعب انه يروح لحاله، فرجع على البيت ونام. صار من بكره قال المدرس استاذ انا قمت سمعت الاذان بس اني خفت اطلع اصلي، ما بشحت على النوم. لما صار من بكره او بعد بكره سوى نفس الطريقه، اهله لاحظوا عليه انه ينام وقت طويل
كلنا بالنهار. فيقال لما صار اليوم الثاني والثالث قام وفتح الباب وناظر سمع، التفت وإذا به شايب كبير مسجد يتوكل على عصاه منتج صلاة الفجر. فأغلق قريب من الباب هذا الطفل ثم مشى خلف هذا الشايب إلى المسجد. صلوا وطلع من الصلاة وانتظر الشايب لما يرجع. طلع الشايب يبدأ يمشي وراه حتى وصل البيت، دخل سكر الباب ودخل ونام. يقال انه ظل على هذا الحال حتى مات الشايب. فيوم مات الشايب يا اخوان حزن عليه الولد هذا. قال ابوه انت وش تبي؟ هذا وجه الله يا اخي. قال يبغى ليته انت اللي ميت. نعم اليوم طلع القصه يقول له قال هالعباره. قال يبغى ليته انت اللي ميت. قال يبغى هذا روح معه اصلي الفجر كل يوم. وانت نيم انت اخوان. سبحان الله العظيم. فاصبحت هذه الاسره منطلقه من ذلك اليوم محافظه على صلاه الفجر. اقول يا شباب مع الاسف ان صلاه الفجر تشتكي. صلاه الفجر قد ضيعت يا اخي. لما والله اسمع، والله لو قصد الانسان في قلبه قصد جازم انه سوف يصلي الفجر، لانك تقصد قصد قوي انك تروح للعمل او قصد قوي تروح للدراسه، والله سوف تقوم، سوف يعينك الله جل وعلا. لكن سبحان الله العظيم قد أزيل من القلب هم صلاة الفجر. ما في هم صلاة الفجر. الله جل وعلا يقول وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا تشهده الملائكة. كل فجر تشهد الملائكة صلاة الفجر. سأل أيها الإخوة أحد الإخوة سؤال قبل قليل لعلنا أن نختم به. يقول كيف الخشوع في الصلاة؟ كيف أخشع في صلاتي أو كيف الخشوع في الصلاة؟ أولا أيها الإخوة هناك أسباب قبل الصلاة وهناك أسباب هناك أسباب قبل دخول وقت الصلاة وهناك أسباب بعد دخول وقت الصلاة وهناك أسباب أثناء الصلاة. فالأسباب التي قبل دخول وقت الصلاة أن لا تأكل إلا حلالا، أن تطيب مطعمك، ابتعد عن أكل الحرام، هذه من الأسباب. أيضا أن تفرغ نفسك من الأشغال، فلا تأتي في منتصف شغلك ثم تقطعه وتأتي للصلاة، لا، فرغ حالك من الأشغال قبل دخول الصلاة. ففي هذه الحالة يكون الذهن قد تفرغ وقد صفى للتواصل مع الله سبحانه وتعالى والخشوع. ثم إذا دخلت الصلاة، إذا أذن المؤذن، اذهب إلى المسجد مبكرا، ثم صلي تحية المسجد أو السنة الراتبة، ثم اقرأ ما تيسر من القرآن. أنت إلى الآن بدأت تهيئ القلب، الآن فرغت من المشاغل، لم تأكل حراما، أديت قربة لله جل وعلا قبل أن تدخل في الصلاة وهي السنة وقراءة القرآن. ثم إذا كبر الإمام في الصلاة فصلي صلاة الوداع. اعلم أو قل في نفسك أن هذه الصلاة هي آخر صلاة سوف أصليها. نعم، قل في قلبك أن هذه الصلاة هي آخر صلاة سوف أصليها في الدنيا. ثم أقبل على ربك وتفكر في الآيات، ولا تحرك شيء من جوارحك. أظنه علي رضي الله عنه رأى رجلا يتحرك في الصلاة فقال لو سكنت جوارحه لخشع قلبه. فأن تضع كفيك على صدرك وبصرك إلى موضع سجودك، اعلم أنك سوف تخشع في صلاتك. وليس الخشوع أن تبكي، لا نفهم يا إخواننا الخشوع أنك عايز أول ما تكبر تصيح، لا يا إخوان، ترى الخشوع أن يقوى تعلقك بالله جل وعلا، أن تشتد صلتك بالله سبحانه وتعالى. بل يجب أن تستشعر أنك إذا قلت الله أكبر انفتح الحجاب الذي بينك وبين الله جل وعلا. يجب أن تستشعر
أنك إذا قلت الله أكبر فأنت لا تستجيب لنداء الله جل جلاله. يجب أن تستشعر أنك إذا قلت الله أكبر أنت الآن تؤدي عمل فاصل بين الكفر والإسلام، تؤدي عمل إما كفر وإما إسلام. يجب عندما تقول الله أكبر أن تستشعر أنك الآن واقف بين يدي الله جل جلاله. فسكن جوارحك وحاول أن تخشع وأن تخضع وتنكسر. وأنت تهوي إلى السجود استشعر هذه العظمة لله جل جلاله، أن تعفر جبينك أعز ما تملك وهو وجهك، تعفره في الأرض ذلا وانكسارا وخشوعا وصلة بالله سبحانه وتعالى. وقبل هذا كله والله لو عظمنا الآمر لعظمنا الأوامر، ولكن قلت عظيم الآمر في نفوسنا سبحانه وتعالى وقلت الأوامر في تطبيقاتها. أسأل الله بمنه وكرمه أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته وذلك رابع إخوانا على سر متقابل. أسأل الله جل جلاله في هذه الساعة المباركة وأمام الإخوة جمعنا فيها والحب في الله أن يجمعنا في مستقر رحمته إخوانا على سر متقابلين. أسأل الله أن ينزل على قلوبنا هداية تجرى أنوارها ظلمة الإساءة والعصيان. شكرا من القلب لمن كان سبب في الوجود مع هذه الثلة المباركة. شكرا حقيقة من القلب لمن كان سبب في حرصه على نفع هؤلاء الأخوة. بارك الله فيكم. وإن قلت من صواب فهو من ربي سبحانه وتعالى، وإن ظهر لكم خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاك الله خير.